السلام عليكم، وياكم ياسر من قناة اسوي في 989. جبت لكم لعبة لا تحتاج نت، مجرد تحملوها وتلعبوها. لعبة خاصة اللي فكرهم واسع، المهندسين والعباقرة. يعني تبني جسر، وهذا الجسر تفوت عليه سيارة، وإذا السيارة عبرت الجانب الآخر أنت فايز. أتمنى تشاهدون المقطع، وحسوي إذا عجبكم المقطع هذا حسوي الحلقات القادمة، اللفلات اللي بعدها حسوي ألعب أول فصل إن شاء الله، وأكمل كل لفلات البي. وأتمنى المقطع يعجبكم، وأتمنى تشتركون بقناتي قبل ما تشاهدون المقطع. نجي نلعب سلكت. نجي هاي أول مرحلة، مثل ما تلاحظون بدأ. هاي المرحلة تقريبا يعني علمني إياها هذاك، بس عدتها لخاطركم من البداية. عبارة كم مرحلة مثل ما تلاحظون. حتعبر السيارة، عندك أكثر من مجال. شوفوا الكاميرا. عبرت السيارة بنجاح يا 3 نجمات. نبدي نعبر المرحلة اللي بعدها. شوية رادلها شو صعوبة هاي، نخطط وياكم. مثل ما تلاحظون لازم تفكيركم يكون واسع. مثل ما تلاحظون هسه هذا بس نجمة. حبيت أشيل اللي ما أريده. أه مثل ما تلاحظون هنعدل بعض الشغلات. بس مثل ما تلاحظون بنمشي السيارة عليه. مشيت السيارة يس. عبرنا المرحلة الليفل الثاني، هنجي الليفل الثالث. مثل ما تلاحظون دائما يكون الطريق هذا أهم شي صاير. هذا ما يوصل لهنا. هاديكم هيجي. بسم الله. واو. لا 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 لا. وقعت السيارة. بركة نفلش نشوف. مثل ما تلاحظون هنجرب وياكم. هتعبر السيارة ولا لا؟ هتعبر السيارة. كسرت. مثل ما تلاحظون ده أفشل. هنشوف هاي. بسم الله. يس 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 يس. عبرت السيارة
وكملت وياكم الليفل الثالث. نبدي بالليفل اللي بعده، و3 نجوم حصلت. نيكست. الليفل اللي بعده هذا مبين بعد أصعب، مثل ما عرفت في البداية. نبني جسر، وبعد هذا اللي بالنص نخليه زي ما تلاحظون. نقول بسم الله. هذا أول ما مشي وقع. زي ما تلاحظون نبدأ نشتغل بيه. هذا الجسر يكون مترابط. نفك كل الشغلات. هذا ما يحتاج بالنص. حتى يثبت. بسم الله. حتعبر السيارة، عبرت السيارة. عبرت. خلصت لكم الليفل الرابع، و3 نجوم لعيونكم. نبدي اللي بعده ان شاء الله. مثل ما قلت لكم البداية، تبنون اول شي الشارع. نجي نفس الطريقة ثم تلاحظون مية حيوقع. 100% حيوقع. ما صار حيتشلب حيوقع. حسيت حيوقع. نرجع نسوي بعض التعديلات. هذا بالنص ما صار هذا الشي صحيح. نفلشه، نخلي ركيزة، بس كلمة توصل هنسوي 2، ونربط هذا هيجي وهذا هيجي. هصير ركيزة لهذا، ونجي نربط هيجي. نشوف. خرب. وش انتبهت عليه. بسم الله. أنا وياكم حتبدي السيارة وتنطلق. عبرت. كملت الليفل الخامس الحمد لله. حنبدي وياكم الليفل السادس. حتوقف لحد ماشي مثل ما تلاحظون. يقول لي توفر شي اسمه خيط. هذا كملته. هذا يذكرني بأحد الجسور ببغداد. نبدي مثل ما تلاحظون بنينا هذا الجسر. ان شاء الله نشوف
الطريق الجو غير نظامي. وقعت الكوستر وشكو واحد بيها انتحر. نبدي نسوي ربط آخر. أنا سويت في شي جسر حيوقع. نبدي وياكم نلغي هذا يسوي تجربة جديدة. أريد أثبت اللي بالنص حتى ما توقع. ثبتنا اللي بالنص. نثبت الجوانب. ثم ثبتنا الجوانب. هنفوت السيارة. شو تفوت لما تفوت. نرجع نفكر الموضوع. دخلت في الفكرة. نرجع نفكر وياكم شلون نحل هذا المسح بقي. هذا ما عاجبني. هنعلي هذا أكثر. هذا هيجي. هذا بنعليه أكثر. كملناها. نربط واير هيجي نمشي السيارة. خلينا نشوفها تمشي هذا ما أدري. عبرت. وكملنا وبنينا الجسر الحمد لله. واستخدمنا الحبل. نجي على الليفل اللي بعده. أتمنى المقاطع تعجبكم. مثل تلاحظون الطاني شي جديد. ما أدري شنو هذا الشي جديد. يمكن هذا الشي متحرك. جسر عبارة عن اسوي هو متحرك اتصور. هبني. كملنا هذا الشي. نجي شنسوي نربط الجوانب مثل كل مرة. كملنا الجوانب. مشكلة. ماشي السيارة عليه. يعني دائما ننسى. نرجع نشيلها كلهن مع ترهام. حبني بين وحدة ووحدة. جسر صغير. صار جسر كله كبير. نبدأ نكمل وياكم. فعلا ضجت. حتى المحاولات خلصت. وقعتهم.
نرجع 100 طريقة نبنيه. نرجع استخدم هذه الطريقة نفس القديمة، عجبتني أكثر. نبدأ وياكم نسوي هذا الجسر، نرتبه. البونة دمرتني. هذه تذكرني بواحد جسور صايرة هيجي، وهذا من ربطه. هسه احنا ربطنا الجسرين، رادلها ركيزة. اوقف هسه اشوف هذا اليواني وصل وهذا اليواني وصل. خلينا نركزها هيجي، وهذا هيجي وهذا هيجي، وهذا حنسوي هذا ما يوصل. شلون هسه هذا سميع حسيت والله. خل اقلل الدائرة مالته، نسويها هيجي، نربط هذا حتى ما ينفتح. هذا ربطناه جيد، وهنا تقوية إله. نقول بسم الله. ما هذا هسه حينكسر، أحسه حينكسر، أحسه حينكسر، أحسه حينكسر، حسيته حينكسر. لا حسيته حينكسر. عندي خلل هنا. أحاول أصغر هاي، أمسي وصلت يعني. أحاول أصغرها، أسوي أصغر. صغرنا هاي، نحاول نصغر هاي همين. وصلت جيد. وهذا هيجي وهذا هيجي حتى ما يكون الضغط عليه. نبدأ ننطلق وياكم. بسم الله. هسه لا متوازنة، هسه متوازنة ويستاهل منظر آخر. وكملت وياكم الليفل السابع، كملت وياكم الليفل السابع. نجي 3 نجوم، نجي على الليفل الثامن إن شاء الله نكمله. أول شي نبني هذني مثل ما شفتوا. كملنا هذني. نسوي الفكرة قبل شوي سويناها. أخذت شلون الركيزة مالته برجع. ما أدري دخت بيه. دخت. هو حاسة كيف وكيف أسوي كذا. هواي نبدي ركزنا هاي حتى نقلل من الشغلات اللي نشتغلها. كملنا هذا أول 2. ندي نكمل هذا وهذا ما شاف حيوقع همين. انطلق وقع بكل جدارة. يعني حد ما يعرف شنو الفيلم مال هذا وشلون يسووه، حتى ما مقتنع. هيجي
مثل ما تلاحظون نكمل البناء المعقد. مثل ما تلاحظون هاي الصبة خلتني نقول بسم الله بسم الله. غير تركز البناء. سوي عدلناها وهاي نبدي ديوقع هذا ابني مرت له. عجبتني الشغلة، عجبتني إن شاء الله. هذا ضرب شو اسمه هذا اسمه هذي. نبدي هذا خليه هذا شوية، هذا ساكن منه. بدي أضرب هذا ويا هذا وهذا ويا هذا ماشي هنا، وهذا كمله بهذا. نبدي هذا شوية لقدام، هذا شوية هيك، هذا نشكله بهذا وهذا نشكله بهذا وهذا نشكله حتى يكمل الجسر زين ونتوكل. خراب متى تضبط هاي. آسف يعني حباقي المقطع مشتغل، بس نفكر بشغلة أقعد خلل هنا. أسوي قصير حتى ما يصير عليه ضغط، ما يصير ذا قصير. وش أخرى الذبانة جلبتي يعني احتمال هذا همين. خلنا نسوي حبل. خلنا أول مرحلة شلون ما كان، حتى لو نقص حبل حتمشي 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 حتمشي. ومشت انت تسمع الحبل بابا واهتزازات بابا. الجسر متحرك المهتز. المهم كملنا المهمة السجينة اللي بعدها. مثل ما لاحظتوا هاي في الجبال. المهمة التاسعة اللي قبل الأخيرة، أنا 10 لفلات وحوقف. كملنا مثل ما تشوفون ماكو شي جو لازم. مثل ما سوينا مثل كل مرة. نضبط الأول والثاني. نجي هنا شلون نبدي هذا. بس أحاول تستدفني من جوه، الشغل كله جوه. فكروا وياي حتى تلعبون هاي اللعبة، إذا وقفتوا وما قدرتوا تمشون ظلوا فكروا وشلون راح تتدبر هالموضوع. حستخدم هنا شوية، هذا أحسن أطول، هذا ما يصل. حستخدم
الصغير هنا السحتان جيد. انظر هاي هيجي، نص هاي هيجي، وهاي هيجي، وهاي هيجي، ويجي هاي هيجي. هيوقع قائمة الساعة بين نخربط، بدنا نخربط قوي، فنعدلها شوية. أهم شي ترتيب. خلينا هذا رتب بزاوية، خليه هيجي على مود الترتيب. كل ما يصير ترتيبك صحيح كل ما يصير الزاوية سمت بسم الله، كل ما يصير قياساتك صحيح. عادي ما حاجي. هذا وسع، هذا كبر، هذا المركز أكبر أقدر ما يكون. هو المركز يعتبر. بسم الله بسم الله. خرب. شنو الموضوع؟ ليش هذا السر هنا نقطة ضعف؟ أقللها هاي المركز الجوي، أقلله. بسم الله. دائما تنتبهون من خليجي خرب أبوج. ما أعرف شنو الخيال، ما أدري. شو أسوي؟ شلون أقويها؟ ابني هيجي بس هرب المرحلة بعدين. راح أسوي أكثر من هالشي. عبرت سيارات الخشب، تزيت لكم الخشب بسلامات. بسلامات. نجي الليفل العاشر والأخير. مثل ما يقول لي روح اكو هنا مساعدة، بنالي جزء من الجسر، وهالشي حيساعدني انه ابني الجزء الثاني. شاشنا الجزء الثاني ما بي من هنا سهلة. اهم شي مثل ما تلاحظون دا ابني وياكم. اذا قلنا على الخيط يوصل، ماشي السيارة وعلى الخيط كله انقطع مثل ما تلاحظون. هذا الشي خاطئ، نمشي نخلي هذا رجع، نمشي على خيط. هذا هيجي، هذا عنده صار قوة، نركز عليه ما تلاحظون.
بنينا اللحظة ان شاء الله الجسور يمر بسلامات، يمر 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 يمر. مرت السيارة، كملت لكم الليفل العاشر. اتمنى المقطع عجبكم، واذا ردتوا تكمل إذا أردتوا نكمل الفيديو، نكمل باقي الحلقات. مثل ما تلاحظون نجي احنا تقريبا كملنا هذا كله 8 ليفلات، وبدينا بالثاني بدون ما أحس. كنت مجرد نوصل 10 ليفلات. إذا تريدون أكمل لكم الليفلات اللي بعدها، أتمنى تشتركون بقناتي وتقولون بالفيديو. إذا صار تفاعل وصارت مشاركات حكمل الليفلات الباقية، عكس هالشي حوقف لهنا. وأتمنى المقطع عجبكم. مع السلامة.